السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. في كل يوم لدينا منصة للتواصل ومد جسور التواصل مع الشعوب الأصيلة، واليوم نمد هذا جسر التواصل للوفاء للقيادة البحرينية شموس 365. هذا الشعب الأصيل، الشعب المثقف، الشعب المتعلم، الشعب الغني بثرواته وقيادته. هذا الشعب اليوم نتواصل معه ونكون كالجسد الواحد، وهذا ما شجعنا هي قياداتنا، القيادات التي اجتمعت وتوحدت فأصبحت شعوبها تفتخر بهذه القيادات الأصيلة. وهذا ليس بغريب عن القادة العرب، لأن مفخرة لشعوبهم، فالشعوب تتحرك بالولاء والوفاء والعطاء عندما ترى قياداتها تتوحد، وترى قياداتها تعتز بهذه الشعوب وتراهن عليها. هذا العمل الذي نقوم به في تقريب المسافات وتفعيل التواصل بين الشعوب ورفع الروح المعنوية أيضا والتشاور، هذا ليس بغريب عن العرب، لأن الشعوب تتحرك عندما ترى قيادات تحركت واجتمعت وافتخرت بشعوبها، فترى الشعوب خلف هذه القيادات صف وراء صف، وحدوا جهودهم، وحدوا كلمتهم، أصبح الشعب موحد. وسبحان الله، الأزمات ما تزيد العرب إلا شموخ وعطاء والالتفاف حول قياداتها وتوحيد جهودها. هذا ما نراه الآن في الساحة، فالقادة اجتمعوا والقادة وحدوا كلمتهم، كذلك شعوبهم. فنحن علينا واجب بالنسبة لخيمة التواصل العالمية، هذا واجبنا في الرفع بالروح المعنوية ونشر ثقافة الوفاء والولاء والعطاء والأمن والأمان والسلام في الأوطان. هذا واجب علينا، واجب ديني، واجب وطني. هذا ما أردت أبينه في هذه المنصة. أتمنى من إخواني الشعب البحريني الأصيل نشر هذه الثقافة، وإضافة إخوانكم من الشعراء والكتاب والإعلاميين وأعيان المستمع في هذه المنصة، حتى يكون هناك تفعيل لهذا التواصل في وطننا الواحد، وأيضا نتكاتف ونتعاون ونشر هذه الثقافة. كم سعدت عندما أرى هذه المقاطع تنتشر في ربوع الأوطان، نرى أبناءنا الصغار والكبار ينشرون هذه الروابط ويفتخرون بقياداتهم. هذا إخواني منبر نظيف، هذا المنبر خصص للوفاء، خصص للعطاء، خصص لرفع الروح المعنوية للشعوب والالتفاف حول قياداتها. هذا ما أردت أبينه في هذا اليوم. أتمنى هذه المنصة أن تنطلق مثل ما انطلقت المنصات التي تم تفعيلها بين الشعوب. مع تحيات أخوكم عبد الله النيادي.